معكم دكتورة بلقيس يحيى نجم، اختصاص مولكيولر بيولوجي، قسم علوم الحياة، جامعة الموصل. محاضراتي أعطيكم عن علم الوراثة البشرية. المقدمة Introduction of the Human Genetics. Medical genetics is concerned with the study of a human biological variation and its relationship to health and diseases. It includes mechanisms of inheritance, cytogenetics, molecular genetics, biochemical genetics, and chemical genetics. علم الوراثة البشرية. علم الوراثة البشرية مهتمة بدراسة التغيرات البيولوجية للإنسان وعلاقتها بصحة وأمراضية الإنسان، وتتضمن هذه ميكانيكية علم الوراثة والوراثة الخلوية والوراثة الجزيئية والوراثة الكيمياء الحيوية والوراثة السريرية. هناك بعض terms and definition، مفردات وتعاريفها. الكروموسوم is a long triangular aggregate of genes that carries hereditary information DNA and is formed from condensed chromatin. الكروموسوم هي عبارة عن تجمع خيطي من الجينات والتي تحمل المعلومات الوراثية في جزيئة DNA، وجزيئة الكروموسوم مؤلفة من كروماتين مكثف. صورة موضحة يوضح تركيب الكروموسوم. تخطيط مبسط. هي مؤلفة من منطقة التخصر الوسطي، هي السنترومير. heals two chromatid together، تحمل كروماتيدان مع بعضهما، والجين segment of DNA that code for trait، وجينات تقع على سطح الكروموسوم والتي تشفر لصفات، والكروماتيدات identical copies تكون متماثلة النسخ. هناك نوعين من الكروموسوم duplicated and non-duplicated. non-duplicated كروموسوم اشني هو؟ يكون is single stranded and is comprised of a centromere region that connects two arm region. The short arm region is called the P arm and the long arm region is called the Q arm. الكروموسوم الغير المتضاعف يكون شريط واحد ومؤلفة من منطقة التخصر الوسطي، هي منطقة السنترومير التي تحمل هاي المنطقة ايش تحمل الذراعين مثل ما وضحناها قبل شوية. يكون أحد الأذرع هي تعرف بالذراع القصير، هي البي ارم، الذراع بي، والذراع الطويل هو لونج ارم والذي يرمز بالرمز كيو. أما الدبليكيتد كروموسوم هو الكروموسوم المتضاعف والتي تتألف من كروموسومان متماثلان، والتي تعرف بالكروماتيدات الشقيقة، وتكون مرتبطة أيضا مع بعض هذه الكروماتيدات بمنطقة تعرف بمنطقة السنترومير. والكروموسوم أين تقع الكروموسومات are located within the nucleus of our cell. سؤال يطرح نفسه: كم هو عدد الكروموسوم في الإنسان؟ اكتبوا لي بالتعليقات. الجين are segment of DNA located on a chromosome. Gene exists in an alternative form called allele. Gene contain the codes for the production of a specific protein. The information contained within DNA is not directly converted to protein but must first be described in a process called DNA transcription. الجينات هي عبارة عن قطع من الDNA والتي تقع على الكروموسوم، والجينات أيضا لها أشكال متغايرة تعرف بالأليل، أي الأليل أو البديل، يقال بالعربية البديل أو الحلي. والجينات تحوي على الشفرات الوراثية التي مسؤولة عن إنتاج البروتينات متخصصة والمعلومات. The information contained within DNA is not directly converted to protein but must first be described in a process called DNA transcription. المعلومات الوراثية ضمن جزيئة DNA لا تتحول مباشرة إلى بروتين، لكن هاي المعلومات في أول مرحلة هي مرحلة الاستنساخ، مر بمرحلة الاستنساخ ومن ثم مر بمرحلة أخرى راح نتكلم عليها
هاي المرحلة الترانسكريبشن هي تحدث the process take place within the nucleus of our cell. عملية الاستنساخ طلاب، عملية استنساخ ال DNA تحدث في نواة الخلية. Actual protein production take place in cytoplasm of our cells through a process called translation. عملية التصنيع البروتين تحدث في سيتوبلازم الخلية والتي تعرف بعملية الترجمة. تعرف بعملية الترجمة. نأتي إلى الأليل. الأليل طلاب an allele is an alternative form of a gene, one member of a pair that is located at a specific position on a specific chromosome. These DNA coding determine distinct traits that can be passed on from parents to offsprings. الأليل أو البديل هي أشكال متغيرة من الجينات والتي تقع على مواقع متخصصة من الكروموسومات. هذه تقع على مواقع خاصة من الكروموسومات متخصصة. هذه الجينات اللي هي عبارة عن DNA طبعا. الأليل أيضا مادتها هي DNA. ايش تعمل؟ تحدد صفات خاصة، أيضا تشفر صفات خاصة والتي بإمكانها أن تنتقل من الآباء إلى الأبناء. الأليل, the process by which alleles are transmitted was discovered by Kirikor Mendel and formulated in what is known as Mendel's law of segregation. عملية انتقال الأليلات تم اكتشافها من قبل العالم مندل وتم صياغتها بقانون مندل الأول. قانون مندل الأول. شنو هو قانون مندل الأول؟ راح نتعرف عليه. The genotype of an organism is the inherited instruction it carries within its genetic code, i.e. كما يقال the genetic makeup of an organism. هو النمط الجيني هو المعلومات الوراثية للكائن الحي. المعلومات الوراثية اللي تعطي هاي المعلومات الوراثية الكاملة للكائن الحي تعطي هي المسؤولة عن إعطاء صفات الكائن الحي بأكمله، بما لون البشرة، لون العين، لون الشعر، الجسم الإنسان وإلى آخره. الفينوتايب طلاب، الفينوتايب is the composed of an organism observable characteristic or traits such as its morphology, development, biochemical and physiological properties. يعني ايش تعكس الصفات النمطية الجينية للكائن الحي، تعكسه لإعطاء الصفة المظهرية الخارجية، الشكل الخارجي للكائن الحي، التطور الكائن الحي، العمليات التي تحدث داخل جسم الكائن الحي، الكيمياء الحيوية والعمليات الفسلجية للكائن الحي، كلها هاي ايش مسؤولة؟ الجينوتايب، النمط الجيني الكامل للكائن الحي، تعكس هاي الصفات للكائن حتى تعطينا الفينوتايب. هوني مثل ما هو جينوتايب اند فينوتايب. الفينوتايب purple flower white flower. ايش هو الفينوتايب؟ النمط المظهري لهذه الزهرة هي اللون الأرجواني، والنمط المظهري لهذه الزهرة هي اللون اللون الأبيض. الجينوتايب مالته اشنو؟ النمط طبعا البيربل اللون الأرجواني هو النمط السائد. الاي كابيتال النمط الوراثي اللي هو اي كابيتال اي سمول هو الأليل، هذا يكون سائد على الوايت فلاور، على اللون الأبيض اللي يكون أي سمول هو اللون الأبيض. Mendel's law of segregation. مندلز قانون مندل الأول وتسمى بقانون أشني معنى قانون انعزال، ما يسمى بقانون انعزال الصفات. قانون طلاب أعتقد ما يمضيها بالصف السادس الإعدادي في كتاب الأحياء. This law states that allele pairs separate or segregate during gamete formation and randomly unite at fertilization. There are four main concepts related to this principle. They are as follows. وتضمن القانون على أن الزوج من العوامل الجينات
أو الأليلات تنفصل عند هاي الأليلات تنفصل عن بعضها عند تكوين الجميتات. هاي الأليلات تنفصل عن بعضها، الزوج من العوامل الأليلات تنفصل عن بعضها عند تكوين الجميتات تتحد عشوائيا أثناء الإخصاب. هناك 4 مفاهيم أساسية تتعلق بهذه الصفات وهي كالآتي. A gene can exist in more than one form. الجينات ممكن أن تتواجد في أكثر من الشكل. Organisms inherit 2 alleles for each trait. الكائن الحي تتوارث الكائنات الحية الأليلين لكل صفة. When gametes are produced by meiosis allele, pairs separate, leaving each cell with single allele for each trait. عندما تنتج الجميتات عن طريق الانقسام الاعتيادي تنفصل زوج من الأليلات عن بعضها وتترك الخلية بأليل منفرد لكل صفة. When the two allele of a pair are different, one is dominant and the other is recessive. عندما تكون زوج من الأليلات مختلفة تكون إحداهما سائدة والأخرى متنحية، مثل ما قلنا قبل شوية لون الأزهار. Example, the gene مثلا هوني the gene for seed color the gene for seed color in pea plant exists in 2 forms. There is one form or allele for yellow seed color هو Y and another for green seed color هو Y small. ما قل يعني capital Y. يكون صفة الأزهار في لون في نباتات البازاليا أشني هو الصفة السائدة هو اللون الأصفر يرمز لها بالرمز Y، والذي يكون سائد على اللون الأخضر للبذور لون البذور في نباتات البازاليا إيشون يكون لونه لون أصفر لون أصفر يرمز لها بالرمز من اليلو هو Y capital Y. الصفة المتنحية للون الأزهار هو للون البذور لون البذور هو الأخضر ويرمز له بالرمز small y. In this example the allele for yellow seed color يقول لك في هذا المثال الأليل في اللون البذرة هو اللون الأصفر is dominant هو السائد، لكن اللون الأخضر هو is recessive هو يكون متنحي. When the allele of a pair are different heterozygous, the dominant allele trait is expressed and the recessive allele trait is masked. عندما يكون زوج من الأليلات تكون متغايرة الزيجات. الأليلات شلون تكون؟ الأليلات السائدة طبعا راح تكون الأليل على طول السائد راح يعبر عن نفسه مقارنة بالأليل المتنحي، ما يطيق انه يعبر عن نفسه الأليل المتنحي. مثال على ذلك مثل ما قلنا لون البذرة اللون الأصفر من يكون هو السائد هو اللي راح يعبر عن نفسه، من يكون هيتيروزايغوس من يكون متباين الزيجة أي واي كابيتال واي سمول راح يكون الواي هو اللي يعبر عن نفسه مقارنة يعني شلون يكون سائد على اللون الأخضر يعبر عن نفسه ويعطي اللون الأصفر للبذرة، ما راح يظهر اللون الأخضر للبذرة. Seed with the genetic makeup of Y capital or Y capital Y small are yellow, while seed that are Y small are green. يكون هذه عند اتحاد الواي كابيتال مع واي سمول والواي كابيتال مع واي سمول راح تظهر لنا الزيجات واي كابيتال واي سمول واي كابيتال واي سمول. هذه الواي كابيتال راح تكون تعبر عن نفسها، أليلات هي السائدة طبعا تعبر عن نفسها وتكون طبعا هي المسيطرة وراح يظهر اللون الأصفر مقارنة باللون الأخضر الذي يكون متناحي.
The structure of the DNA. نأتي إلى موضوع آخر هو تركيب ال DNA. The DNA is polynucleotide. Each nucleotide consists of 5 carbon sugar deoxyribose, a nitrogen containing base attached to the sugar and phosphate group. جزيئة النيوكليوتيد يكون متعدد جزيئة ال DNA يكون متعدد النيوكليوتيد. وكل نيوكليوتيدة طلاب كل نيوكليوتيدة مكونة من أشنو مكونة من 5 ذرات من الكربون التي هي جزيئة السكر الشجر اللي يعرف بديوكسيرايبوز راح نشرحها ليش قالوا له ديوكسيرايبوز. A nitrogen containing base وقاعدة نيتروجينية attached to the sugar مرتبط بجزيئة السكر هي الفوسفات جروب. إذا هي هاي جزيئة ال DNA. أبسط شيء أسألكم إيش هو تركيب جزيئة ال DNA. There are 4 different types of nucleotides found in DNA, differing only in the nitrogenous base. These 4 nucleotides are given one letter abbreviation. هناك 4 أنواع من القواعد النيتروجينية الموجودة في جزيئة ال DNA. هناك 4 أنواع من النيوكليوتيدات موجودة في جزيئة ال DNA تختلف عن بعضها باختلاف القاعدة النيتروجينية التي تحويها. أشنو هي القواعد النيتروجينية الموجودة بجزيئة ال DNA؟ هي الأدينين والثيامين والجوانين والسيتوسين. ال A is for adenine and G is for guanine. C is for cytosine. T is for thiamine. الأدينين طلاب and guanine are purine. الأدينين والجوانين هو بيورين. الجوانين هي بيورينات. السيتوسين and thiamine are pyrimidine هي بارميدينات. البارميدين عادة طلاب البيورين هي تكون مكونة من حلقتين بينما البارميدين مكونة من حلقة. إذن البيورين are larger than pyrimidine. البيورينات هي أكبر من البارميدينات. The deoxyribose sugar of the DNA background has 5 carbon and 3 oxygen. عنده مثل ما قلنا 4 ذرات من الكربون و3 ذرات من الأكسجين. The carbon atom are numbered 1 prime, 2 prime, 3 prime, 4 prime and 5 prime. 1, 2, 3, 4, 5. انتبهوا إلى هذه جزيئة السكر. The hydroxyl group on the 5 prime and 3 prime carbon. مجموعة الهيدروكسيل في موقع الكربوني الرقم 5 والموقع الكربوني رقم 3 يرتبطون مع بعضهم يرتبطون بمجموعة to the phosphate group. يرتبطوا بجزيئة باش يرتبطون هذا الهيدروكسيل بالموقع 5 والهيدروكسيل بالموقع 3 باش يرتبطون بلينك تو ذا بمجموعة الفوسفات حتى ايش يكون لنا الهيكل الخارجي بنية ال DNA. The deoxyribose sugar are joined at هذه جزيئة الديوكسيرايبوز المقوس الأكسجين هذه ترتبط at both hydroxyl group to phosphate. يرتبط وين هاي الجزيئة؟ ترتبط بمجموعة الفوسفات at both hydroxyl group. يرتبط بمجموعة الفوسفات بآصرة تعرف هاي الآصرة استرلينج. هاي الآصرة تعرف الآصرة تكون من نوع استر وتعرف بفوسفوداي استر بوند. هذه ترتبط مع هاي. إذن هذه الآصرة تكون آصرة قوية. طلاب انتبهوا، مادة الجزيء مادة معقدة جدا ويحتاج بس إن شاء الله
قد ما أستطيع أنه أوصل لكم المادة. الديوكسي رايبوز lacks a hydroxyl group. مثل ما قلنا ليش سموها ديوكسي رايبوز ورايبوز؟ الديوكسي رايبوز تكون منقوصة الأكسجين عند الموقع ذرة الكربون رقم 2 مقارنة بجزيئة الرايبوز اللي هي الرايبوز الموجودة في جزيئة ال RNA التي تحتوي على الأكسجين في موقع ال 2 برايم الرقم 2. نجي إلى النيوكليوسايد والنيوكليوتايد. النيوكليوسايد هذا مختصر مفيد للنيوكليوسايد اللي هي مكونة من قاعدة وشجر السكر. أما النيوكليوتايد مكونة من قاعدة زائدا سكر زائدا فوسفات. إذا نأتي إلى تعريف النيوكليوسايد is one of the 4 DNA bases covalently attached to the C1 prime position of a sugar. The sugar in deoxynucleoside is 2 prime deoxyribose. The sugar in ribonucleoside is ribose. النيوكليوسايد مثل ما قلنا هي واحدة من 4 قواعد النيوكليوسيدية الموجودة في الجزيئة. هذه مرتبطة covalently attached مرتبطة بآصرة تساهمية بالموقع ذرة الكربون رقم 1 لجزيئة السكر. السكر عادة السكر اللي يكون عادة في جزيئة الدي ان اي يكون ديوكسي رايبوز. إذا ايش تسمى في حالة جزيئة الدي ان اي ديوكسي نيوكليوسايد. بينما في حالة جزيئة ال RNA اللي يحوي على جزيئة الرايبوز يعرف برايبونيوكليوسايد. النيوكليوتايد مثل ما قلنا هي نيوكليوسايد مرتبطة مع واحد أو أكثر من مجموعة الفوسفات مرتبطة ارتباطا تساهميا في الموقع هيدروكسيل 3 برايم أو 5 برايم. The DNA double helix جزيئة ال DNA. It was discovered first in 1953 by Watson and Crick. The DNA is normally double-stranded macromolecule 2 polynucleotide chain held together by weak thermodynamic forces form a DNA molecule. تم اكتشاف جزيئة ال DNA من قبل العالم واتسون وغريك. هذه الجزيئة مكونة من شريط مزدوج هذه السلسلتين المتعدد النيوكليوتيد مرتبطة مع بعضها بآصرة ثرموديناميكية. هذه الآصرة تكون آصرة ضعيفة. لماذا السؤال؟ ليش الآصرة اللي تكون بين الشريطين ضعيفة؟ الإجابة جاوبوني بالتعليقات. Features of the DNA double helix. نأتي إلى صفات الحلزون المزدوج. 2 DNA strands form a helical spiral winding around a helical axis in right-handed spiral. شريطات DNA تكون حلزون يلتف حول محور حلزوني باتجاه يكون طبعا باتجاه عقارب الساعة. يكون عبارة عن شريطين. هاي الشريطين يكون ملتف واحد حول الآخر ملتف حول محور باتجاه يكون عقارب الساعة. The two polynucleotide chain run in an opposite direction. معنى هاي السلسلتان متعددة النيوكليوتيد يكون أحدهما يكون متعاكسين. أول شريط يكون 5 برايم 3 برايم. الاتجاه الآخر اللي هي الاتجاه القالب شريط الجواء يكون 3 برايم عادة 5 برايم. البيس بير
قلنا البيس بير within the DNA double helix الأدينين form 2 hydrogen bond. طبعا جزيئة الدي ان اي مثل ما قلنا تحتوي على 4 قواعد النيتروجينية، هي الثيامين والأدينين والسيتوسين والجوانين. الثيامين والأدينين بيش يكونون مرتبطين في أحد الشريطين؟ الثيامين يكون مرتبط عادة، يكونون هاي القواعد تكون مرتبطة بأواصر. الأدينين يرتبط بالثيامين بقاعدتين، بأصرتين العفو، والجوانين مع السيتوسين ب3 أواصر هيدروجينية. نأتي الآن إلى the structure of the RNA، تركيب ال RNA. The chemical structure of RNA is very similar to that of the DNA with 2 differences. Number 1, RNA contains the sugar ribose while DNA contains the sugar deoxyribose. تركيب جزيئة ال DNA هي مشابهة تماما لتركيب جزيئة ال RNA مشابهة تماما لتركيب جزيئة ال DNA، ولكن هناك اختلافين. هذه الاختلافات هي بجزيئة السكر. جزيئة السكر في ال RNA تكون هو الرايبوز، بينما جزيئة السكر في جزيئة ال DNA هي الديوكسي رايبوز المنقوص، هي جزيئة الرايبوز المنقوص الأكسجين. دي معناته طلاب يعني إزالة. Number 2, RNA has the nucleobase uracil while DNA contains thymine. ال RNA ايش تحوي على اليوراسيل، بينما ال DNA يحوي على الثيامين. إذا جزيئة ال DNA اليوراسيل بيش يرتبط؟ ثيامين قلنا يرتبط بالأدينين، بجزيئة ال RNA بيش يرتبط اليوراسيل؟ أيضا بالأدينين. Unlike DNA, most RNA molecules are single-stranded and can adopt very complex 3-dimensional structures. اختلاف بجزيئة ال DNA، ال RNA تكون عبارة عن شريط منفرد، وتتواجد على شكل تراكيب معقدة ثلاثية الأبعاد. Some RNA molecules play an active role within cells. One of these active processes is protein synthesis. معظم جزيئات ال RNA تلعب دورا مهما في الخلية، one of these active processes، وأحد هذه العمليات المهمة هي عملية تصنيع البروتين، in which messenger RNA molecule direct the assembly of protein in ribosome. اللي هي نحن من هون نتعرف على أنواع ال RNA. عندنا أحد أنواع ال RNA هي messenger RNA الذي يعرف بالماسنجر ال RNA الرسول أو المراسل. ايش يعمل؟ هي الوظيفة مالته، وظيفته ينقل هذا طبعا هو موجود الماسنجر RNA يتواجد وين؟ يتواجد داخل نواة الخلية. إذا الماسنجر عندنا، وراح نتعرف على أيضا نتعرف على نوع آخر من ال RNA هو tRNA عندنا، والرايبوسومال RNA. كل واحد من هذول لازم نعرف مواقعهم ووظائفهم. الماسنجر RNA هي موجودة داخل النواة. ايش تعمل؟ هذه من اسمها ناقل، مراسل، تنقل وراح وين تنتقل؟ من النواة إلى السيتوبلازم، تبدأ بعملية نسخ البروتين من الرايبوسومات. من تنتقل إلى السيتوبلازم راح تبدأ بعملية نسخ البروتين من الرايبوسومات. زين. This process uses هذه العملية نسخ البروتينات. ايش راح تحتاج إلى transfer RNA tRNA molecule to deliver amino acid to the ribosome. تحتاج إلى جزيئات ال RNA، تحتاج إلى الحامض الأميني هو ال tRNA اللي ينقل الأحماض الأمينية. ال tRNA ايش تعمل؟ deliver، ناقلة للأحماض الأمينية إلى جزيئة الرايبوز. والرايبوسومال RNA ايش يعمل؟ links amino acid together to form protein، بينما يكون الرايبوز
الكروموسوم RNA تعمل على ربط الأحماض الأمينية مع بعضها لتكون جزيئة البروتين. Thank you for listening to me. هاي طبعا محاضرتنا لهذا اليوم. أي استفسار ممكن إنه يعني أي شيء ما تفتهمونه ممكن أن تكتبوا لي هي بالتعليقات طلاب.